لكل تقويم حكاية وسبب التسمية، يعني توت، بابا، هاطور، كهيك، طوبة، أمشير وغيرها من الشهور القبطية اللي مازال المصريين بيستخدموها حتى الآن، وخصوصا في الفلاحين أو الصيادين في تقسيم السنة الزراعية. فيما يتعلق بالكنيسة المصرية الاعتماد على الشهور القبطية في تحديد مناسبات، أعياد دينية، تواريخ مهمة. هنتحدث عن الشهور القبطية والتقويم المصري وأمور كثيرة. معنا دكتور أنطونيوس نخلة، هو المحاضر بمعهد الدراسات القبطية بجامعة الإسكندرية. برحب بيك يا دكتور أنطونيوس. وخلينا نتكلم عن بداية عن الشهور القبطية. ما هي الشهور القبطية؟ تمام، هي بس الأول نحدد إن هي مش شهور قبطية بس، هي مصرية قديمة. هي السنة المصرية القديمة أو التقويم المصري القديم. هي بعد كده استخدمته الكنيسة القبطية. تمام، ببساطة زي ما حضرتك قلتي هو توت، باب، هاطور، كهك، طوبة، أمشير، باقونة، بشمس، برمهات، نيس. هم يعني نقدر نقول ان هم 13 شهر بس مختلفين عن ال 12. يعني احنا عارفين ان دايما 12 شهر هم السنه، لا هم عاملينها 13. 12 شهر كبار وواحد صغير 5 ايام. تمام، مرتبط بالزراعه. بكل شهر ليه حاجه بتميزه هنقعد نتكلم عليها دلوقتي ونقدر نعرف كل شهر ايه اللي بيميزه عن الثاني علشان نشوف هم بيستخدموه ازاي. يعني ما زال الفلاحين او الصيادين بيستخدموه ازاي وفي ايه؟ نشرح كده. تمام، يعني هو دلوقتي هو عشان يبذل البذره بتاعته في الارض وتنبت، لو حط البذره غلط في ميعاد غلط مش هتطلع نبات. تمام، فبيبقى عارف هو الشهر اللي انا هبتدي احط فيه. تمام، يعني هو يبتدي في شهر توت ده اول السنه. فلازم على طول هنا بس نقول اول السنه ده في شهر كام؟ 9 11 يعني 9 غالبا. السنه القبطيه او التقويم القبطي بيبدا في شهر 9. بيبتدي دايما في نص شهر، يعني هنلاقي مثلا من نص 9 لنص اكتوبر ده شهر توت. تمام. ده متعلق، ده مرتبط بالزراعه في حاجه؟ مرتبط طبعا، كل الشهور مرتبطه بالزراعه. كل شهر مرتبط بحاجه في الزراعه. يعني حتى هنلاقي ان اول جزء دوت بتاع الفيضان، بعد كده الهواء او يعني الرياح، بعد كده الجزء بتاع الحصاد، بعد كده الجزء بتاع ان الارض ترتاح شويه، وبعد كده الحصاد يعني الزرع تاني وهكذا. ده هيكون في شهر معين اللي هو مثلا اوقف الزراعه، اريح الارض، ده في شهر معين؟ بالظبط. شهر ايه بقى؟ ده بيبقى في شهر، انا اسف بنسى شويه، ده بيبقى في بشمس. بشمس ده مقابل ليه ايه في السنه اللي بشمس نقدر نقول هو مايو، يعني مايو بالظبط. طيب نتكلم عن التقويم المصري. تمام، كيف بدأ؟ التقويم ارتباطه بالتقويم القبطي. بالظبط. التقويم المصري نقدر نقول ان احنا السنه دي احنا في سنه 6266، يعني بقالنا اكتر من 6000 سنه ماشيين بنفس التقويم ما اتغيرش، على عكس التقويم الغربي اللي هو يناير، فبراير، مارس، ده كل ده حصل فيه تغيير. اكتشفوا خطأ ان في 11 يوم ناقصين، ففجأة كده كانوا صاحيين مثلا النهارده 1 اكتوبر، قال لك لا احنا بقينا 11 اكتوبر يا جماعه، انزل دلوقتي يوم 11. فعشان كده احنا بنقول تقويمنا ميزته ان هو مستمر من زمان لحد النهارده، ما حصلش فيه اي تغيير، ماشي بالطريقه المظبوطه، والحسابات بتاعته مظبوطه ودقيقه. تمام، مرتبط طبعا بالزراعه. ايه اللي حصل؟ ان الكنيسه القبطيه الارثوذكسيه اللي هي كنيسه مصر حبت تحتفل او تعمل لنفسها تقويم او حاجه تميزها. قالت لك ايه اللي اكتر حاجه تميزني؟ قال لك سنه 284 تولى دقلديانوس الامبراطور حكم الامبراطوريه الرومانيه، وكان الراجل ده شديد الاضطهاد جدا على المسيحيين، لان هو كان في الامبراطوريه الرومانيه بيعتبروا ان الاضطهاد، يعني ان عباده الامبراطور ده جزء من الحياه اليوميه. تمام. فطبعا المسيحيه بترفض ان تعبد اي حد غير الله، فابتدى يضطهد بشكل كبير. فهم قال لك خلاص احنا هنعتبر من اول توليه الحكم دي سنه واحد قبطي. تمام، فزي هنصفر العداد شويه، فاحنا دلوقتي حاليا في 1741 شهداء او اللي هو التقويم القبطي، ولكن في المصري القديم احنا 6266. ده الفرق. هو ده الفرق بس. تمام. طب في مصطلحات متعلقه بالتقويم القبطي او بالشهور القبطيه؟ اشهر مصطلح دايما يقول لك عيد النيروز. تمام، اللي هو راس السنه القبطيه. احنا في الكنيسه القبطيه نقول ده احنا داخلين على عيد النيروز، اللي هو بيبقى 11 سبتمبر تقريبا، 10 سبتمبر، يعني بيبقى في الرينج دوت طبعا. ايه عيد النيروز؟ هو النيروز ده ليه يعني الناس بتختلط بين كلمتين. نيروز اللي هي كلمه الفارسي او المعنى الفارسي اللي هو معناه يوم جديد، او نيارو اللي هو النيل،
وكان المصري القديم يقول نيار او اسمه يعني النيل مقدس، فما يقول ان احنا خلاص هنبتدي السنه الجديده وبننتظر الفيضان عشان الخير جاي لمصر. هو بالنسبه له ان الفيضان ده خير، فدوت هيبقى الخير لمصر. فلما العرب جم سمعوا نيار او قال لك ايه ده، جال اول البطالمه اسف سموه نيار اوس او نيروس. بعد كده جال العرب قال لك نيروس ده شبه نيروز، فاحنا قلنا نيروز عشان التسهيل يعني. فبقى الاسم نيروز، بقى نعيد النيروز بالظبط. طيب هل في مظاهر احتفال براس السنه القبطيه عند المصريين؟ المصريين دايما بيحبوا الطبيعه. يعني باستثناء ان احنا دلوقتي ممكن نخرج نروح مول نروح حاجه، لكن لو جينا مثلا بصينا هتلاقي المصري القديم يقول لك ايه، نروح نطلع على الجنينه، نطلع على الحديقه، نطلع على الغيط، نطلع على البحر. هو يحب الطبيعه جدا. فمن زمان المصري القديم كان بيروح الحقل مثلا يحتفل براس السنه، يتمتع بالجو الجميل، يروح المعبد. احنا خدنا نفس الفكره، بقينا بنروح الكنيسه ونروح المسجد في الاعياد. فالمصري ماشي بنفس النظام لغايه يومنا هذا. طيب هل في مظاهر احتفال معينه حتى الان توارثناها من اجدادنا موجوده حتى الان، لما بنحتفل بحاجات معينه ما زالت موجوده؟ هنا بنتكلم عن راس السنه القبطيه او التقويم المصري القديم. يعني هنقدر نربطها بالكنيسه شويه، ان الكنيسه كانت برضو تقول لك ما دام راس السنه احنا هتبتدي السنه في الكنيسه بان انت بتصلي. كان برضو في المصري القديم يروح الاول في راس السنه يصلي في المعبد. تمام؟ بيعملوا احتفالات هناك، فاحنا برضو في الكنيسه بتعمل احتفالات، بس احتفالات بالصلاه. مختلفه طبعا عن الاحتفالات اللي كانت بتحصل في المعبد، ولكن الكنيسه حولتها، قالت لك ما دام اول السنه لازم نحتفل بالعام الجديد ونطلب من الله ان هو يخليها سنه سعيده علينا. فهو عملوا نفس الفكره بالظبط، قال لك هنروح الكنيسه هنصلي. والكنيسه كمان اخذت حاجه ثانيه، اخذت من المصري القديم ان هو مثلا الفتره دي بتاعت فتره الهواء، مثلا ان في الرياح جايه فلازم الزرع يبقى بشكل معين او نحافظ عليه بشكل معين، او ده في فتره الفيضان. فالكنيسه ابتدت تقسم الصلوات بتاعتها من كذا لكذا. هنصلي لاجل النيل، ان ربنا يبارك في ميه النيل عشان تبقى خير الفلاح. هنصلي ان الرياح ما تجيش قويه فتبوظ لنا الزرع بتاعنا. هنصلي ان الحصاد اللي يطلع ده يبقى بركه ويكفي الشعب كله. فمن هنا الكنيسه ربطت التقويم بالحياه اليوميه بالنسبه لها. والزراعه بالذات ليه يا دكتور انطونيوس؟ اشمعنى الزراعه؟ احنا بلد زراعيه. يعني لو جينا بصينا على المعابد مثلا المصري القديم هتشوف طرق الزراعه اكتر من طرق مثلا الصيد او طرق الصناعه او لان احنا بلد زراعيه. فهم ظبطوا التقويم بتاعهم على الزراعه. طيب هل في اكلات معينه متعارف عليها بالاحتفال براس السنه القبطيه؟ فاحنا ككنيسه مثلا يقول لك في راس السنه هناكل حاجتين مشهورين قوي، البلح الاحمر والجوافه. ما هو ظهور البلح الاحمر في فتره سبتمبر، في فتره سبتمبر او اول اكتوبر. ودوت قال لك يعني الكنيسه القبطيه بتحب تحط رموز عشان تربط الحاجه في عقل المصلي او في عقل الشخص يعني. فتقول لك لو انت بصيت على البلحه الحمراء هتلاقي لونها احمر، رمز دم الشهيد، واحد ضحى بنفسه علشان خاطر ربنا او عشان خاطر ايمانه ومعتقداته. من جوه لو فتحنا البلح هنلاقيها بيضه، رمز ان هو قلبه نقي وابيض وما بيكرهش حد، يعني حتى القاتل هو مش بيكرهه، هو زعلان على فكره الغلط. وفي نفس الوقت البذره اللي جوه هنلاقيها ناشفه كرمز الايمان القوي. نفس الحكايه لو قطعنا جوافه هنلاقيها من جوه قلبها ابيض وجوه بذر كرمز الايمان اللي جوه قلب المؤمن او قلب الشهيد. هنا في دايما رمزيه بالظبط مرتبطه طيب خلينا نتكلم بقى على اشهر او الشهور القبطيه. تمام. وارتباطها بالفولكلور او بامثله معينه او بعادات معينه او بتقاليد. نبتدي ازاي؟ حاجه تختار لنا ايه؟ احنا ممكن نمشيهم كده بسرعه. ممكن وعلى فكره ده لو احنا رحنا لاهالينا في الصعيد او جدودنا اللي في الصعيد، حتى لو هو ما بيعرفش يقرا ويكتب لازم لما هتخش عليه وتقول له احنا مثلا دلوقتي احنا سقعانين، احنا في طوبه في طوبه فاقول لك يا ابني ما الطوبه يعني احنا في طوبه فيخلي الشبه كركوبه عشان الجو ساقع. صحيح. فاحنا ابتدينا من اول توت يقول لك ري ولا تموت، يعني بيفكر نفسه انا لو ما زقيتش الزرع بتاعي او البذر اللي انا حطيتها دي هتموت خلاص. يعني توت هنا بدايه السنه الزراعيه او بدايه السنه الزراعيه اللي هي شهر 9. شهر 9 خلاص. تمام. هطور للبرد طرطور، يعني بدايه البرد. تمام. ابو الذهب منصور، يعني خلاص هتبتدي تشوف كده اللون الذهبي الجميل بتاع القمح. ده شهر شهر 10. ده هطور. تمام. بعد كده كياك صباحك مساك، شيل ايدك من غداك حط في عشاك. ايه المثل ماله كده غريب، يعني بيقول لك خلاص الليل ابتدى يطول والنهار ابتدى يقصر،
فانت هتلاقي نفسك ان انت جاي تتغدى اهو دخلنا على العشاء على طول. ده مرتبط حتى مرتبط بحاجات، يعني كل الحاجات اللي بتقولها دي او الامثله رمزيا مرتبطه بطبيعه اليوم، بطبيعه المناخ، بالزراعه. بالظبط. والمصري القديم كان شاطر جدا في ان هو عارف يحسب كل حاجه مظبوط. فهتلاقي لو زرع في وقت غلط يقول لك لا يمكن تطلع الزرع، وفعلا لان هو لو جينا نزرع في هاطور او في كياك خلاص اللي هيحطه هيموت، البرد هيموت البذره. صحيح. يعني واضح قوي يا دكتور انطونيوس انه التقويم او الشهور القبطيه متاثره بيها جدا السنه الزراعيه او تقسيم السنه الزراعيه او الحصاد، يعني كل ما يتعلق بالزراعه مرتبط جدا بالشهور القبطيه. بالظبط كده. طيب احنا قلنا بقى هاطور، توت بابا هاطور. هنكمل وقلنا كياك ان خلاص النهار ابتدى يقصر والليل ابتدى يطول. تمام. هنبتدي بعد كده قلنا طوبه كمان اللي هو يخلي الشابه كركوبه الساقعه الجامده ديت. هنبتدي امشير ياخد العجوزه ويطير او ابو الزعابيب. ايوه صح، جاي زعابيب زعابيب امشير يعني. ده اللي هو فبراير. فبراير. نيجي بعد كده برمهات، روح الغيط وهات، موعد نضج الفواكه اللي هو بقى الحصاد. الموسم الحاجات الشتوي بتطلع في برمهات. برموده دق العمود، يعني دق العمود يعني خلاص السنابل القمح نضجت، السنبله نضجت وقفت يعني لو جينا بصينا على السنبله هنلاقيها طويله كده واقف كانها عمود واقف في الحقل يعني، عشان كده يقول لك دق العمود يعني خلاص كده استوت تقدر تجمع القمح بتاعك. تمام. تيجي بعد كده بشمس يقول لك يكنس الغيط كنس، يعني خلاص ما فيش زروع في الشهر دوت والدنيا هتبتدي تتحرك. بشمس اللي هو بقى توقف الزراعه، بنريح الارض زي ما بنقول. بنريح الارض كده ما بين المحاصيل الشتويه، احنا جايين المحاصيل الشتويه عشان كده هو في مايو، حضرتك قلت انه بشمس في مايو. بالظبط كده. وخلاص بنجهز للزراعه اللي هنبتدي بقى الزراعه الثانيه. يجي بعد كده بقونه يقول لك ينشف الميه، ليه الجو حر جدا. بقونه ده حر قوي يعني، حتى يقولوا ده حر بقونه. بالظبط كده. ابيب ابو اللهاليب. ابو اللهاليب ده بيبقى اغسطس مثلا، نص يونيو واول اغسطس او نص اغسطس كده. صح. فده الجو حر جدا فعشان كده بيسموه ابو اللهاليب لان الجو بيبقى حر طبعا. مصر تجري فيه كل الترع، رمز الفيضان والنيل هيبتدي يعلى شويه، ففي عندك الترع فبيقولوا ايه في عندك ميه يعني لو عايز تكمل زراعه عايز تكمل ري. نسيء اللي هو تزرع اي شيء حتى لو في غير اوان. فكده هو قسم السنه كده. دي هي بقى 13 شهر بالظبط كده. هنا مرتبط بالسنه الزراعيه، وليه كمان مرتبط بالصيادين الشهور القبطيه؟ ما هو النواه مرتبطه برضو شويه بحركه البحر، بحركه الفلك يعني. فاحنا مثلا دلوقتي خلصنا كان عيد الغطاس من كام يوم، فيبتدي يقول لك احنا عندنا نوه الغطاس اللي هي كان طوبه كذا، فهو بيعتبرها برضو بيقيس علشان يقدر يعرف امتى يقدر يطلع بالمركب فما يحصلهوش اي مشكله، ويقدر يعرف يصطاد، لان لو البحر هيجي عمره ما هيعرف يصطاد سمك. فلازم البحر يبقى فيه وقت. تمام. حضرتك باحث ودارس في يعني كل ما يتعلق بالشهور القبطيه والتقويم والآثار القبطيه. طيب دراسه الشهور القبطيه والتقويم القبطي والتقويم المصري يعني بتفيد الباحثين في ايه؟ هل لها دلاله معينه او بنوصل لنتائج معينه او لرمزيه معينه؟ ايه اللي استخلصته من انه اولا احنا اهم حاجه حسيناها في الحوار انه الشهور القبطيه دي مش بعيده عننا خالص، والفلاحين او الصيادين او ما يتعلق بالزراعه شيء اساسي في تخطيطهم او تقسيم السنه الزراعيه. ايه تاني اهميه وجود هذه الشهور مع التقويم القبطي؟ طبعا لما انا بلاقي قطعه اثريه وانا عايز اعرف القطعه دي اصليه ولا لا، ما انا هراجع التاريخ اللي عليها. فهل التاريخ والتقويم اللي عليها مظبوط ولا لا؟ فمثلا لو كتب لي مثلا شهر توت مع ما يعادل مثلا شهر يناير كذا، فطبعا يبقى كده القطعه مش مظبوطه. فطبعا مهم ان انا ابقى عارف. تاني حاجه ابقى انا عارف لو انا كمان هطلع اعمل مثلا بعثه او هنبتدي نشتغل حفر في مكان، لازم ابقى انا عارف التقويم هل الوقت دوت مناسب ان انا ما ينفعش في ابو اللهاليب في امشير ابو اللهاليب راح نازل عامل بعثه، الناس هتقدر تشتغل ازاي في عز الحر ده؟ لازم يبقى الجو كويس. فاحنا من هنا برضو بنستخدمه شويه يعني. طيب عيد النيروز هل تعتقد انه ممكن يكون عيد قومي؟ انا نفسي ان الناس تبص على حضارتنا المصريه بشكل تاني. يعني يمكن الكنيسه اخذت الجزء ده وحطته في تراثها،
لكن ده تراث كل المصريين. لما انا اجي اقول ان جدي حاطط تقويم بقاله 6266 سنه، دي حاجه عظيمه جدا، حاجه بتاكد قد ايه احنا دوله عظيمه، قد ايه عندنا حضاره. فلما انا احطه قدامي زي شم النسيم، بس طب ما ده عيد مصري قديم، هل ده في شهر ايه بقى في الشهر القبطي شم النسيم؟ لا، شم النسيم بيتغير على حسب عيد القيامه. حسب عيد القيامه، تمام. فغالبا بيبقى ما بين 4 و5 شهر، يعني ابريل ومايو. فهل نقدر نقول ان شم النسيم ده مختص بالمسيحيين فقط؟ لا، ده عيد المصريين كلهم. عيد المصريين كلهم. فنفس الحكايه راس السنه جدا. بالظبط، راس السنه المصريه القديمه هي المصريين كلهم، كل المصريين بيطلعوا يحتفلوا. احنا اجدادنا عملوا كده ونجحوا في الزراعه، وكان عندهم بيصدروا الزراعه لكل حته، فاحنا يعني بنشيد بجدودنا وبحضارتنا يعني. لا، وفكره ارتباط هذه الشهور بالفولكلور او بامثله معينه او بحكايات معينه ترجع لايه يا دكتور أنطونيوس؟ كطبيعه المصريين ترجع الفولكلور راجع في كل الحضارات، لكن المصري بطبيعته بيحب يربط كل حاجه كده حواليه، سواء بمثل او بحاجه علشان يفضل فاكرها. ده جزء من حضارتنا وجزء من حياتنا. طيب، أنا بشكرك جدا. بشكر دكتور أنطونيوس نخلة، هو مدير أو محاضر في معهد الدراسات القبطية بجامعة الإسكندرية. والحقيقة كنا بنتكلم النهاردة عن الشهور القبطية والتقويم المصري، التقويم القبطي، وارتباط بأمثلة كتير قوي شفناها، يعني بتدل إن إحنا فعلا شعب متأثر جدا بالبيئة اللي بيطلع منها، متأثر جدا بحياته، بأجداده بالظبط كده. فكان الأمثلة بالنسبة لي كمان يعني لطيفه جدا، احنا نعرف اصل هذه الامثله وعلاقتها بالشهور القبطيه. بشكرك جدا دكتور أنطونيوس. وانتهت كده فقراتنا، وانتهت حلقتنا النهارده من مصر جميله. بكره فريق عمل جديد، ودايما مصر جميله على الثانيه. الى اللقاء.